السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة رجعت لكم بفيديو جديد، بس فيديو النهاردة مختلف. حاجة كده بقى عسل، حاجة كده بقى من الآخر. رغم تعبي، رغم يعني أنا النهاردة طلع عيني، شفت اليوم الأزرق فعلا. النهاردة كان تنظيف بقى وكده، فكنت عايزة أعمل حاجة سريعة. وبنفس الوقت امبارح ما نزلت لكوش فيديو، فكان لازم ان انا انزل اي فيديو النهارده. فالنهارده عملت الكريب. ومعايا بقى المقادير بسرعه عشان ما اطولش عليكم. معايا نص فرخه، صدرين قطعتهم زي ما حضراتكم شايفين. ومعايا التوابل هنزلها لكم على الشاشه. نص معلقه صغيره من كل حاجه هقولها: بصل باودر، توم باودر، بهارات شاورما، بهارات فراخ، ايه كمان، فلفل اسود وكمون. ومعلقه كبيره، معلقه صغيره مليانه من الشطه، كنت عايزاها سبايسي. وكنت حاطه كمان معلقه من الملح. وبس كده. والبهارات برضو هنزلها على الشاشه. وبدات ان انا اقلبهم كده في بوله. وعندي هنا بقى طاسه على البوتاجاز، لكن في البدايه انا استخدمت الطاسه، وبعد كده حسيت ان انا مش مرتاحه فيها، نقلتها في حله. فانتي في البدايه اعملي في الحله. انا كده اهوت هقلب الشاورما كويس، وبعد كده هغطيها عشان تستوي على راحتها. انا موطيه النار خالص. معايا هنا كوبايتين من الدقيق، هضيف عليهم دي بقى لزوم الكريب. العيش الكريب يعني. كوبايتين من الدقيق، كوبايتين من الحليب او اللبن، وبيضايه واحده، ورشه فلفل اسود، وشويه من الملح. هقلبهم كده بقى كويس بالمضرب اليدوي. وحياة ربنا، وحياة ربنا، يعني انا تعبت النهارده تعب فظيع. ورغم ذلك عملت، نزلت، هعمل يعني دمجت الفيديو في نفس اليوم وصورته وهنزله ان شاء الله دلوقتي. فانا استاهل ان انتوا تعملوا لي لايك. انا هنا قلبتهم كويس، وعندي بقى طاسه كبيره على البوتاجاز. حطيت فيها معلقه، نص معلقه صغيره من الزيت او ندع زيت كده، ان انا ادهن بس بيها الطاسه. وحطيت كده كبشه من الكريب، عجينه الكريب. وبدات ان انا الفها كده عشان الرغيف يتفرد معايا في الطاسه. لازم اول ما تنزلي الكريب عشان ما يتمسكش منك في الاول، ومش هتعرفي تلفيه. لازم اول ما تحطي كبشه الكريب تلفيها كده اهو كده، وشكلها يبان عليها من الاطراف ان هي خدت لون حلو من تحت واستوت. يعني هنقلبها على الجنب التاني. وممكن ان انت ترفعيها، بس مش في الاول خالص. بعد نص دقيقة كده او دقيقة تقلبيها، هتلاقيها ان انت مفروض تقلبيها او لا، يعني هتلاقيها استوت. تمام. اهو كده انا لقيت ان هي، حسيت يعني، لقيت ان هي حلوة من تحت وان هي استوت. قلبتها على الوش التاني. وهنا بقى بعد ما حطيت الفراخ على في الطاسة، حطيت عليهم البصل، لكن لقيت ان الطاسة ضيقة جدا. نقلتها في حلة. عشان كده قلت لكم في البداية تعملوا في الحلة. تمام. اهو كده انا هسيبهم بقى البصل يتبل شوية مع الفراخ. بصوا، البهارات والفراخ كانت ريحتها فظيعه، قلبة الدنيا عندي. ان انا كنت مروقه ومسحه وكله بمعطرات بقى وبرفانات وحاجات تانية، وهي كانت ريحتها قلبة الدنيا خالص، كانت تحفه. هعمل معاكم كمان واحد رغيف من العيش الكريب اهو. زي ما قلت لكم ندعه زيت، وبعد كده حطيت كبشه. وزي ما حضراتكم شايفين انا لفيت الطاسه كده اهو. شايفين الرغيف حسيته مش كامل، حطيت كبش كده. انتوا شفتوه طبعا زي ما حضراتكم شفتوه في الفيديو كده اهو كده. وبعد انا موطيه البوتاجاز على الكريب، في نفس الوقت انا مولعه الاتنين لانه كنت مستعجله جدا. حطيت طماطمايه كبيره او وسط، يعني ايه، لو طماطمايه كبيره قوي لا خليها وسط. يعني انا حطيت طماطمايه وسط بالنسبه اللي عندي، وقطعتها مكعبات كده وحطيتها على حطيتها مكعبات اهو كده. هقفل عليها بقى البوتاجاز لحد ما تستوي اهو كده. الفراخ بتاعتي او الشاورما بتاعتي يعني استوت وكده. هتحطها في طبق. وعندي بقى عيش الكريب اهو، شايفين طري جدا وحلو قوي قوي قوي. وحياة ربنا، وحياة ربنا،
يعني هي لو مش حاجة يعني مش مستاهلة ان انا احلف، بس هي طعمها خطير خطير. يعني لو جربتوها هتفهموا وهتعرفوا ليه انا بقول بحلف ان هي حلوة قوي. يعني انا مش بعمل اي حاجة وانزلها. هي لو وحشة انا مش هنزلها، ما انت لما تعمليها وهتلاقيها وحشة يعني هتبقى وحشة في وشي انا. فانا الحاجة الحلوة بعملها وبنزلها، لو مش حلوة ما كنتش نزلتها في البداية وما كنتش هحلف. ماشي. انا بقى اهو زي ما حضراتكم شايفين فردت الكريب. انا عاملاها بقى بطريقه سهله غير اللي هي بتبقى مثلثات. ده شغل تاني ان شاء الله هعمله لكم قريب جدا. عايز بقى جبنه موتزاريلا وحركات، وحطيت كاتشب وخيار مخلل ولفيته رول زي ما حضراتكم شايفين. وانا كده خلصت الفيديو بتاعي. يا رب يا رب يا رب يكون عجبكم، كنت ضيفه خفيفه على قلبكم. يا رب يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك وشير وسبسكرايب لو اول مره تشوف قناتي، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلك كل شيء جديد. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.